Tartelettes chocolat بواحد الكاناش اقتصادي وبواحد la pâte اللي تجي croustillante وتجي بنينه ما شاء الله. وصفتنا نحتاجو فيها 125 غرام تاع مارغرين ديما اللي vraiment تجي ما شاء الله في الوصفات تاع الطبخ ولا في الحلويات رائعة. عندنا حوالي 70 غرام تاع sucre glace، وعندي la vanille ولا الكراميل كيما تحبوا، يعني اي عطر حبيتو تعطروها ديروا حبه تاع البيض ونبدا ندخل مليح. تقدروا تستعملوا ال batteur. ونزيد 250 غرام تاع الفرينة اللي كانت مغربله وربع مغرف صغيرة تاع الخميره تاع الحلويات. نتحصل على عجينه تكون يعني متماسكة، نغطيها film alimentaire ونخليها واحد ربع ساعة، ومن بعد نجي نشكلها في les moules، نتقبها كيما هكا، ندخلها في المجمد ومن بعد نطيبها. وهادو هما les fonds تاعنا، شوفوا كيفاش يجوا ما شاء الله، يجوا روعه. بالنسبة للكاناش الاقتصادي استعملت فيه 200 غرام تاع الشوكولا بالحليب، وبديت نخفف فيها بالحليب ولا الماء حامي، ولا تقدروا حتى ديروا دانيت تاع الشوكولا. وعندي مغرف صغيرة تاع مارغرين وبديت ندخل فيها حتى تحصلت على هذا القوام. les fonds تاوعي بعد ما يبردوا درت لهم شوية تاع المكسرات كيما هكا، ومن بعد درت شوية تاع الكراميل في الوسط، تقدروا ديروا ال banane. ومن بعد درت هذاك الكاناش تاعي تاع الشوكولا، دخلتهم في المجمد حتى اللي يحكموا رواحهم، ولا تخلوهم برا وزينوهم كيما تحبوا، ديروا des zigzags ولا ديروا مكسرات، ولا كيما انا درت غير هكا حبه تاع الجوز، ويجوا ما شاء الله.